للأسف هيدي السفينة احترقت بنيويورك، أو بالأحرى اسمه مكان الدموع. هاباغ هالين واحد من أكثر الأماكن تأثيراً في ألمانيا. هيدا المبنى بيخفي وراء آلاف قصص الفراق. هيدا البرج وتحت هيدي الساعة الضخمة وقف آلاف الناس، بعضهم رجع على الوطن وبعضهم سافر بلا عودة وبعضهم مات على الطريق. هون كانت الناس توصل وتنتظر، الشنطة بإيد وخوف بالقلب ودمعة بالعين وأمل بالوصول إلى أمريكا. هيدا هو مكان السفر من كوكسهافن على نيويورك، أو بالأحرى اسمه مكان الدموع. هيدا المكان كانت العالم تجي تودع أقربائها من هون ويطلعوا برحلة مليانة بالمخاطر من كوكسهافن بألمانيا على نيويورك. ولغاية اليوم بعده هيدا الممر لجميع السفن العملاقة متجهة على جميع أنحاء العالم. ناس كتير هن وعم يطلعوا بهيدا الرحلة ما رجعوا أبداً، وللأسف في كمان ناس ماتوا بهيدا الرحلات اللي كانت تطلع من هون من أكثر من 200 سنة. خلوني خدكن بجولة بمكان خبى آلاف القصص. وانت وطالع هون كل صورة على الحيط بتحكي قصة سفر حقيقية. حتى الدرج هون مليان ذكريات ناس مرقوا من نفس الطريق. حتى هيدا التمثال عنده وجهين، وجه للماضي والوطن ووجه للمستقبل البعيد. هيدي السفينة اسمها هانسياتيك. هيدي وحدة من السفن اللي كانت تاخد الناس من كوكسهافن على أمريكا على نيويورك. للأسف هيدي السفينة احترقت بنيويورك. بهيدي الصورة القديمة ناس بكيت وناس سافرت نحو المجهول. بهيدا الممر كل لوحة بتحمل قصة إنسان، قصة حلم، قصة فراق، وقصة سفر نحو مستقبل مجهول. من هون مر آلاف الناس، بعضهم وصل وبعضهم اختفى بالطريق. هيدا المكان مش بس تاريخ، هيدا ذاكرة ناس كاملة. هيدا المجسم بفرجينا كيف كانت مدينة كوكسهافن مرتبطة بالكامل بالبحر. من هون كانت السفن توصل وتغادر والبضائع تتحرك والمسافرين بيبدوا رحلتهم نحو العالم. يعني المرفأ ما كان بس ميناء، كان قلب المدينة النابض. وهون بلش الشعور الحقيقي. هيدي منا ديكور ولا نسخ مقلدة، هيدي أغراض حقيقية عملها ناس تركت وطنها وطلعت على المجهول. شناتي ورسايل وحتى بقايا من حياتهم اليومية. سنة 1949 طفلة اسمها أوسما حصلت على هيدي الهدية من طاقم سفينة سامارايا أثناء مغادرتها نحو كندا. احتفظت بها طول حياتها، وبعد عشرات السنين عادت إلى كوكسهافن وأهدت الدمية لهذا المكان. وقتها قالت عنها جملة مؤثرة جدا: لقد عادت إلى بيتها. هيدي الرسائل كلها حقيقية، كتبها مهاجرين ألمان قبل أكثر من 170 سنة. في إحدى الرسائل عام 1847 وصفت امرأة عاصفة استمرت يومين وليلتين، وقالت إنهم كانوا بيظنوا إنه راح يموتوا. الهجرة قديما لم تكن حلما فقط، بل مخاطرة حقيقية. سنة 1909 وثائق رسمية صادرة عن شركة هامبورغ أمريكا لاين وبتوضح نقل حوالي 100 مهاجر بقطار خاص من هامبورغ إلى كوكسهافن للصعود على سفينة بنسلفانيا. كمان بتظهر أن المسافرين كانوا بيخضعوا لفحص طبي قبل المغادرة إلى أمريكا. هاي ماتلوس، هيدي الوثيقة بتعرض كلمة ألمانية قديمة معناها إنسان بلا وطن
أو بلا بيت. كانت تستخدم لوصف أشخاص تركوا بلادهم وهاجروا بحثا عن حياة جديدة. بالنسبة لكثير من المهاجرين ما كانت الرحلة فقط انه يجمع مصاري ويروح على امريكا، بل كانت ايضا بحثا عن وطن جديد. هيدي الوثيقة والاختام حقيقية من هامبورغ، كانت تستخدم قبل سفر المهاجرين الى امريكا. كانت السلطات تتأكد انهم مش مطلوبين او فارين من الخدمة العسكرية. الهجرة قديما ما كانت سهلة ابدا، كانت تمر عبر رقابة صارمة قبل الوصول الى الحلم الامريكي. هيدي اعلانات وداع حقيقية، كانوا المهاجرين بينشروها بالصحف قبل ما يغادروا على امريكا. كانوا بيكتبوا اسمائهم، موعد السفر، اسم السفينة، ورسائل مؤثرة للاهل والجيران والاصدقاء. بهداك الزمن الرحلة كانت طويلة وخطيرة، وكتير ما كانوا بيعرفوا اذا بيرجعوا او لا. عشان هيك هيدا ما كان مجرد سفر، كانت لحظة فراق كبيرة وبداية حياة جديدة بعالم مجهول. هيدي مقارنة بين كاتدرائية كولون الشهيرة بألمانيا. الكنيسة بيبلغ ارتفاعها 157 متر، بينما السفينة أمريكا كانت يبلغ طولها 204 متر. هذا بيوضح قديش كانت السفينة الهجرة ضخمة. من هيدا المكان اللي نحن فيه كانت العالم تيجي تودع أهلها وأحبابها برحلة على أمريكا، وعشان هيك سموه هذا المكان مكان الدموع، وكانت تيجي تقعد هون. عن جد المكان كتير معبر ورائع. اخواتي، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هيدي المعلومات الحلوة. ما تنسوا الاشتراك بالقناة، لانه اكيد راح يوصلكم فيديوهات جديدة وفيديوهات حلوة كتير ومشوقة. كان معكم خيكم ابو مهدي، تحياتي لكم.